اسبانيا ربحات اليوم، ولكن خاص تعرف حاجة واحده، قسما بالله انا مصدوم مصدوم. اليوم غيهربوا ليا يامال، يامال 17 عام، تخيل معايا، صغر منك وصغر من تلقى خوك الصغير كبر منه، كيلعب في haut niveau مع اسبانيا، مع البارسا، نفس الاداء دائما دائما حاضر. هذا اللاعب هذا النجم، وصراحة كيبقى فيا الحال حيت ضيعنا حنا المغرب، ما درناش عليه ديك la pression، كنا نقدروا نجيبوه، ولكن فاش كتولي كتدخل شي حوايج اخرى، امور اخرى كتدخل كبر منك، ما عندك ما دير، ما عندك ما دير، صافي داو عليك. يامال اليوم كيماركي هدف عالمي، ولكن كيزقل بيلانتي، ولكن الحارس سيمون ديال اسبانيا اعتق يامال من الصدمه، حيت اليوم كان ما غينعش، كانت غتقصى اسبانيا مع هولندا. اليوم شفنا ماتشات اصاحبي متعه متعه، البيوتا بزاف، شفنا suspense، طاليان على شوية كانت غترجع، هولندا اللي اليوم زيروا اسبانيا، جروهم حتى البينالتيات. هذاك اللاعب الموهبة كزافي سايمونز على ما اظن سميتو، اليوم قدم اداء خرافي يا صاحبي، حط assist، ماركا بيت، ولكن للاسف البينالتيات راه 50-50. يامال ما كانش efficace في البينالتي ديالو، تيراها فاشله، جبد ال goal facilement، c'est normal، 17 عام مازال ما عندوش ديك l'expérience، غيجي داك stress. كان بيلانتي مهم حاسم، ولكن داك stress والجمهور وكل شيء كيشوفك، راه 17 عام اصاحبي، راه ديرها في راسك، 17 عام، راه انا كنت باقي في ال lycée، باقي كيدوني والديا، ما يمكنش اصاحبي، راه غيهربوا لي انا. موهبة موهبه، وكنقول لكم من هنا 3 سنين الجاية غيسيطر على الكره minimum. انا كنقول minimum غتكون عنده deux ballons d'or، minimum غيدي deux ballons d'or. لاعب خارق. عندنا اللاعب الاخر ويليامز، حتى هو قدم اداء رائع. ويليامز اللي كيلعب مع بيلباو، حتى هو اسبانيا راه عندهم فرقه صاحبي، ربح لهم. رودري كيفتقدوا، ولكن اللاعب زوبي مندي دار ماتش مزيان، هو اللي remplaça ف l'axe. رودري كما كنعرفوا la blessure ديالو اللي بعدته على الملاعب، اللي حاليا راه قرب يكمل عام باش ما لعبش، ما قاش كره. فصراحة اليوم شفنا متعه متعه ديال بصح. كاين حتى الماتش ديال البرتغال اليوم، كريستيانو تا هو ماركا البيت ديالو، الله الله على كريستيانو الدون، 40 عام وباقي كيماركي، باقي كيتالق. اليوم ماركا هدف مهم مع البرتغال، سالا الماتش 3-2، البرتغال ماركا وصل الاخر، vraiment كانت الدنمارك على شوية دوز، فاش جروا الدنمارك جروهم الاشواط الاضافية، البرتغال صابوا راحتهم، اللعب تحل، الدنمارك صافي لاشات، عياو عمرهم، سالا الماتش 5-2، كدوز البرتغال، كدوز فرنسا، وكدوز اسبانيا بصعوبة في بلانتيات. فرنسا حتى هي بصعوبة في بلانتيات شوية على الواحد، فرنسا كانت غتقصى فرنسا حتى هي. تيو هرنانديز ولا cauchemar عنده، ولا كيخرج على فرقته، خرج على الميلان، خرج دابا كان غيخرج على فرنسا، ولكن مينيون الحارس العملاق حارس ميلان اعتقل اليوم هرنانديز، اعتقل اليوم حتى هو غينعس مزيان بحال يامال، حتى هو تعتق تيمور الحارس الاسباني عتقو وحتى هو غينعس مزيان اليوم. صراحة هاد البطولة ديال League Nation League ولا سميتو المنتخبات ما مهتمينش بها بزاف، حيت ماشي بحال ما تقارناش مع l'Euro، ما تقارناش مع كاس افريقيا. شي كاس افريقيا عندها قيمة اكثر على هاد la Ligue des Nations. بحال تقول غير هو بحال الدوري ودي، غير المنتخبات كيدخلوا بحال كيترينيو وصافي، اما ما عندهاش شي قيمة لا ديتي اللقب، شي قيمة واو. donc في اهل ال demi-finale، donc demi-finale غتكون عندنا فيها اسيدي المانيا مع البرتغال، ماتش قمة، يا سلام، قمة قمة، واسبانيا وفرنسا، الله الله demi-finale. وال finale انا كنقول لكم، غتقدر تلعب ما بين، انا كنقول البرتغال واسبانيا. غنشوفوا الدون 40 عام كيلعب مع شاب 17 عام يامال. يامال اللي كيعجبني فيه فاش كيشد كره كتحس بال danger، كتحس بالخطر، قادر يدير داك الفرق، كتحس به قادر انه. من نص فرصة يخشيها. البيت اصاحبي اللي ماركا راه عالمي اصاحبي، دار بق شرق. راه هذيك الدورة صاحبي كيفاش جر ال défenseur وحطها في l'angle الاخر، راه صاحبي راه واش متاكدين عنده 17 عام السيد؟ راه انا راه ما يمكنش، راه ما يمكنش اصاحبي، راه والله العظيم الا انا كيسالي معايا كيسالي معايا كيسالي معايا. انا vraiment يامال هو كان باغي المغرب فعلا، كان باغي المغرب، غير هو داروا عليه الضغط. داكشي كيولي كبر منك. بواه تا هو بدا كيقول لي لا اسبانيا carrière ديالك، البارسا غتلعب مع البارسا، خصك فهمتي اسبانيا الدوري الاسباني خصك تبقى مع اسبانيا. انا اللي باقي ما عارفش حد الان واش كاينه امكانيه، جاوبوني في les commentaires، واش كاينه امكانية ان يامال يرجع يلعب مع المغرب même si انه لعب بلورو ولعب شحال من ماتش دابا، واش باقا كاينه امكانية حيت باقي ما وصلش 18 عام، باقي في 17؟ جاوبوني في commentaire، vraiment باغي نعرف حيت ما عارفش القانون صراحة ديال هذا ال plan. الحاصل اليوم ما نساوش بلجيكا حتى هي، بلجيكا اليوم تخيل معايا كانوا خاسرين في l'aller، خسروا ب3-1 فرق جوج بيوتا. في ال retour الصدمة دقيقة 75 باقي ما ماركاو حتى بيت، تخيل معايا دقيقة 75 باقي خصهم يماركيو جوج بيوتا عادي يقدروا يدوزوا الاشواط الاضافية. ضربوا 3 buts في ربع ساعة، ثلاثة البيوتا في ربع ساعة. بلجيكا كتضرب اوكرانيا وكتاهل حتى هي، ولكن ما محسوباش على الفرق في Ligue A، حيت كاين هنا ال Nations League فيها Ligue A فيها Ligue B وفيها Ligue C. Du coup هما في je pense Ligue B على ما اظن. فبلجيكا كتطلع، واخا بلجيكا نقصات بزاف، ما بقاتش ديك بلجيكا اللي كنعرفوا. بلجيكا ولات مستوى vraiment عادي واي منتخب قادر يضربها، غير l'expérience لعبات الدور والجمهور اليوم في بلجيكا وهذه، فتغلبوا على اوكرانيا ودازوا. اش غنقول لكم صراحة اليوم استمتعت كره ديال بصح. طاليان بقاو فيا بزاف، طاليان على شوية كانوا يرجعوا، vraiment match مجنون، كانوا شوية ويزيدوا البيت الرابع ويمشيو الاشواط الاضافية، ولكن صافي الوقت داز. زكلوا واحد الفرصة في الاخر face à face، ماشي كاع face à face mais فرصة حقيقية ما جابش الله. الطاليان حتى هي كتعطي ديك الحلاوة، ولكن مع ذلك عندنا des affiches زوينين. عندك اسيدي البرتغال والمانيا واسبانيا وفرنسا، بغيتي كاينه كره ديال بصح. فبرافو اليوم كشفنا كره زوينة، استمتعنا، ولكن ما غاديش توصل القيمة ديال ال Champions League. ال Champions League كتبقى حاجة اخرى، كتبقى عالم اخر، كتبقى متعه اخرى، وحتى الفراقي كيلعبوا من نيتهم اكثر. هاد Ligue des Nations بحال كندوزو بها الوقت وصافي. غدا غيلعب المغرب، نتمناو خير ضد تنزانيا. هادشي اللي كاين اخوتي، تبارك الله عليكم. الا عجبك الفيديو دير like، abonner، وغنبقى نناقش معكم الماتشات comme ça مورا الماتشات ندويو، وهادشي اللي كاين. السلام عليكم.